حشمه وذوق وترباي. انا بعرف كيف اربيك. شو عملت يا سيدنا؟ شو عملت؟ يعني ما بتعرف شو عملت، ما هيك؟ الله وكيلك يا سيدنا، مالي خبر بشي ولا عملت شي. سد بوزك، شاطر تقعد تتمسكن قدامي، ما هيك؟ صدقني يا سيدنا مالي خبر بشي. لك لو سارق، لو ناهب، لو عمل عمايل احسن من عملتك السوداء هي. لك شو عامل يا سيدنا؟ شو عامل؟ تعال لك، تعال تعال صبر صم. على شو بدي ابصم سيدنا؟ على شو بدي ابصم؟ صم احسن ما طالع روحك. صم. هالمرة فوتت لك اياها بكم كف ولا، بس مرة تانية رح بلبس عيونك وخليك تخمخم بالنظرات.